كريم كراميل من الحلويات الفرنسية اللي أنا بحبها جدا. كريم كراميل حلوى فرنسية كلاسيكية جميلة جدا. بتتعمل في البيت بكل سهولة ب3 مكونات بس. هنعملها مع بعض النهاردة، وهنعمل مع بعض الكراميل الجرنش اللي احنا عملناه ده كتزيين للكريم كراميل. ناعم وبيدوب في البق كده دوب، ولذيذ جدا وسهل، وطريقته جميلة جدا، كريمي، وكمان بتعمليه بكل سهولة في البيت مع أشكال الكراميل دي. بينا علشان نقول مع بعض المقادير بتاعتنا، مكونات موجودة في كل بيت النهاردة. المقدار بتاعنا، أول حاجة هنعمل الكراميل هستخدم نص كوباية من السكر على 4 معالق من المية. ممكن لو بتعرفي تعملي الكراميل من غير مية مفيش مشكلة. ومعايا فرشة سيليكون كده بدهنها بالمية علشان ما تتحرقش معايا، وبسيبه لحد لما باخد اللون اللي انا بحبه، ما بكملش 5 دقايق وبيطلع معايا اللون الكراميل الجميل ده. تمام كده. بحطه بقى كده في اي اطباق بايركس بتدخل الفرن، او الكوبايات العاديه الازاز، وهسيبهم 5 دقايق يجمدوا، وهنشوف هنعمل ايه بشويه الكراميل دول. بص بقى على مقادير الكريم بتاعنا. اولا انا بستخدم 4 بيضات، ده بيض بلدي. ممكن تستخدمي 3 بيضات لو بيض احمر. بستخدم 4 بيضات البيضه كامله، و3 صفار بيض. زي ما قلت لحضرتك ممكن تستخدم المقدار ده 6 بيضات لو بيض احمر، ولكن انا زودت بيضة علشان البيض بتاعي صغير، بيض بلدي. تمام كده. انا استخدمت 4 بيض كامل، و3 صفار بيض. وهشيل طبعا بياض البيض، ابقى اعمله مع بعض مرق. تمام كده. وعملناه مع بعض قبل كده في القناة. الصفار ليه هنقول ليه الصفار بيبقى الكريم كراميل بتاعنا ناعم جدا. بعد كده بحط عليه 100 جرام من السكر، حوالي نص كوبايه سكر، وبديهم تقليبه كده عادي بالمضرب اليدوي، مفيش اي مشكله خالص. بعد كده بنجيب فانيليا، يا اما الفانيليا دي جميله جدا فاستر كولرز، او الفانيليا السايله، ما بتخليش ريحه زفاره خالص اطلاقا للبيض. بحط حوالي 15 جرام من الفانيليا السايله، او كيس من الفانيليا الفاستر كولرز اللي حضراتكم شفتوها دي. تمام كده. انا معايا اللبن بتاعي مدفياه، معايا 600 جرام من الحليب، اللي هما 3 مجات من الحليب، 3 كوبايات عاملين معايا 600 جرام. تمام كده. بعد كده بقى بصفي الكراميل بتاعنا او الكريم بتاعنا، بصفيه كده بمصفى، بصفيه مرتين الحقيقه علشان يبقى معايا ناعم جدا ومفهوش اي فقاعات خالص. بعد كده انا مشغله فرن بقى على درجه حراره 150، وسايباه مسبق شغال لحد لما بفضي معايا الكريم بتاعنا. ممكن تعمليه في اطباق اقل من كده او اكبر. وكمان بحط معانا ميه مغليه وادخله فرن على درجه حراره 150، قعد معايا ساعه و10 دقايق يستوي بقى براحته على الهادي. وطبعا انا حاجزه النار عنه من فوق علشان عندي الفرن بيشتغل من تحت ومن فوق، ولكن بتشغلي من تحت ومن فوق مفيش مشكله. تمام. الكراميل بتاعنا عملت بيه ايه؟ انا عملت بالشويه اللي كانوا باقيين الحقيقه، وعملت كمان شويه علشان اعمل بيهم اشكال من الكراميل، وهوريها لحضراتكم دلوقتي. بعمل انا طبعا دهنت الطبق بتاعي زيت، وبعد كده بنزل بالكراميل زي ما حضراتكم شايفين، خطوط كده رفيعه علشان نعمل معانا اشكال للكراميل اهي، وبشيلها في وقتها علشان ما تمسكش معايا. عملت معايا الشكل ده زي ما حضراتكم شايفين. واشكال تانية كمان عملتها شكل حلزوني كده على النشابه بتاعه العيش اللي انا بفرد بيها العجينه، ولكن اهو الشكل الحلزوني ده. ولكن انا ما دهنتش النشابه الخشب زيت، لا دهنتها ميه، يعني نزلتها في الميه وخرجتها، وبقيت احط عليها الكراميل بسرعه واشيلها على طول. بتعمل معايا الشكل الحلزوني ده. طبعا هنا انا طلعته يبرد من الفرن، وبحطه في التلاجة مش اقل من 5 ساعات، وبعد كده بخرجه. ممكن تحطي في الميه شويه ميه دافيه عشان الكراميل ينزل معاكي بسهوله، مفيش دقيقتين وتشيليه وتعمليه بسكينه كده زي ما حضرتك شايفه وبتقلبيه. ولكن سيبيه يبرد الاول حوالي نص ساعة بره بعد ما طلعتيه من الفرن، وتدخليه التلاجة يقعد معانا في التلاجة 5 ساعات. وده كده الكراميل اللي احنا عملناه على الطبق. بيدي شكل جميل جدا. والشكل الحلزوني ده طبعا البنات اكلوه كانوا معجبين بيه جدا جدا. كمان بينفع قوي لو في عندك ضيوف ولا حاجه، بيدي شكل جميل جدا، بيبقى متماسك معانا وكريمي قوي.
انت ممكن تعمليه نفس الطريقة وتعمليه في حمام مائي على البوتاجاز وتوطي عليه خالص، بياخد معاكي حوالي ساعة وربع، مغطية عليه كمان بفويل من فوق وبغطا، بيطلع معاكي نفس النتيجة بالظبط. طعمه هايل جدا وكريمي. بصي انا بعملها بالسكينه وبهز الطبق كده زي ما حضرتك شايفه، ونجرنش بقى او نزين بالكراميل اللي احنا عملناه اشكال كده جميله. في الوقت ده لما كسرت الكراميل جودي كانت بتعيط الحمد لله. لو حطيت لكم الصوت بتاعها هتنزعجوا منها. كريمي وطعمه جميل. اتمنى تكون الحلقه عجبت حضراتكم. ما تنسونيش بلايك وشير. دمتم في رعايه الله وحفظه. نجلاء الحميد.